السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، واليوم ماشي فيديو عادي، روتين يوم عيد الأضحى المبارك. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والعافية وزيادة الرزق إن شاء الله. كيف كتعرفوا أجواء عيد الأضحى ما كتخفى على حتى شي واحد، كيدوز النهار كله شقاء وتمارة، ولكن مع الأحباب والعائلة كل شي كيدوز غزال ونهار غاية في الروعة. وأول حاجة فقنا لقينا الطبيله ديال الفطور واجده وجداتها الصراحه خالتي، انا ما حطيتش يديا. وبالنسبه للكيك وجداتو لوستي، ان شاء الله غادي نقول لها تشاركوا معكم في شي فيديو، بالخصوص الكريمه جات غزاله غزاله غزاله. وحتى بالنسبه للقريشلات غادي نشاركوهم معكم في شي فيديو. وكيف كتشوفوا الطبيله ديالنا راها متنوعه، فيها المسمن، فيها الكيك، وفيها حليوه، زبيده بلديه، العسل، هكا باش بدينا الصباح ديالنا، وكل واحد على حساب المتوفر عنده. المهم هادشي اللي وجدنا الفطور. هيا قطعت واحد الطريف، كيف كتشوفوا ديك الكريمه جات غزاله، وحتى بنتي حتى هي ما فلتاتش انها تذوق من داكشي اللي في الطبله. ملي فطرنا وسالينا طلعنا هكا للسطح نشوفوا الحواله لقيناهم مازال مساكن كيتسناو حتى هما النوبه ديالهم. ها الاول والثاني ها هو بعيد على خوه. صافي وطلعنا شويه نجيبوا الوقت بالماء، بداو الذبيحه. ها هما. وهنايا جيت كنطلع على المسجد الحسن الثاني، كتكون كتقام فيه صلاة ديال عيد الأضحى. انا غنحاول نقربوا لكم شويه. كيف كتشوفوا ديك الساحه ديالته خاويه، يعني الصاله ما كانش. كيف كتعرفوا مع هذا الوباء هذا، الله يرفع علينا يا ربي، لي الصراحه يعني عالم كامل باقي كيعاني مع هذا الوباء هذا. كيف كتشوفوا الساحه خاويه وحتى الدنيا مازال خاويه. هاد الوقيته هادي يلا 8:30 ديال الصباح. صافي هكا رجعنا باش نعمرو الماء في البانيو او السطل، كل واحد وفاش كيعمرو. ايوا هادو هما الاجواء ديالنا. انا ما شاركتش معكم الطريقه باش تذبحوا داكشي، المهم بديت معكم غير فاش المهم ذبحوه هما كيسلخوا فيه. وهنايا كيحاولوا يكملوا السليخ ديال الحولي. وكنوجه للجزاره ديالنا تحيه من هذا الفيديو هذا. الصراحه تقريبا داروا فيهم واحد شي ساعه ونص هكاك، فيهم بجوج. وهنايا راهم حلوا ليه الكريشه ديالو، وغيجبدوا ديك الدواره. اول حاجه غيبدا بها غيحيد ديك المراره باش ما تطرطقش على الكبيده وتمرار. صافي وكيحاولوا يعزلوا ديك الشحمه ديال التلفاف. هنا كيقلبوا عليها. وحتى ايمن ولدي ضروري دار الباروك ديالو، خصو يقلب ويعرف كل حاجه. ايوا هذا هو العيد الكبير ديال الصغير والكبير. صراحه الوليدات الصغار كيفرحوا فيه اكثر من الكبار، بالخصوص قبل العيد. كل خطره كيبغيو يشوفوا البلاصه اللي فيها هكا الاكباش. ضروري ما تيقول لك يلا هديني نشوف، يلا هديني نشوف. انا ولدي تقريبا راه شي 4 ديال المرات وانا كنديه يشوفهم. وكيف كتشوفوا تبارك الله ما شاء الله، هذه هي الشحمه ديال التلفاف. وهنا خالتي طلعت حتى هي للسطح. وهذه هي المناسبه للبنات المبتدئات اللي اول مره بغاو يعرفوا الطريقه ديال تنظيف الدواره او الكرشه. هذه هي الفرصه يشوفوا هذا الفيديو هذا، الصراحه غيستافدوا منه بزاف.
هنا كتحيد المجبنه، كاين اللي كيعمرها ولكن حنا ما كنعمروهاش، كنديروها غير في التقليه. ها هي حطاتها في واحد البانيو، وهنا غادي تحل الفم ديال الكرشه باش غادي تخويه من ديك الماكله اللي كيكون واكل الحولي. هنا خالتي شويه تاع السبات مع الموس حيت ما ماضيش بزاف. صافي هنايا ها هي خدات واحد البلاستيكه وغادي تبدا تفرغ داكشي اللي في الاحشاء ديالو. كيف كتشوفوا ديك الجلده اللي كتكون على برا كتحاول ما تقيسهاش بديك داكشي اللي كيكون لداخل. وهنا غادي تشللها هي الاولى، عاد غادي نديروها تسلق. كاين اللي كيسلقها كاين اللي كيخوي عليها الماء طايب. حنا حاولنا نديروا ليها شويه ديال الخل وشي قطيرات ديال الحامض منها تحيد ديك الريحه المجهده اللي كتكون فيها. وهنايا لوستي الله يعطيها صحيحتها كيف قلت لكم سلقاتها بشويه ديال الخل وقطيرات ديال الحامض. صافي هكا باش كتعاونها باش تحيد ديك القشره الفوقانيه. الصراحه خرجتها كتلمع بيضه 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 بزاف. ها نتوما شوفوا تبارك الله كي خرجات. كاين اللي كيحيدها كاين اللي لا، ولكن حنايا كنحيدوها. ما تفكاتش معاها حتى خرجتها كتلمع. هانتوما البنات اللي بغات تشوف الطريقه ديال التنظيف ديال الدواره او الكرشه، الصراحه هذا الفيديو هذا قلت لكم كله افاده لكم. هانتوما شوفوا الطريقه مزيان. صافي وهنايا من بعد ما سالينا الغسيل ديال الدواره او الكرشه كيف كتشوفوا كنقطعوها على هذا الشكل هذا. بالنسبه للقياس راه كل واحد وكيفاش كيبغي التقليه تكون طريفات كبار او صغار. شوفوا البنات بالنسبه للكرشه شحال بيضه ونقيه، ما خلاتش فيها حتى شي جهه وما كرطاتهاش. صافي حنا التقليه كنديروا فيها كل شيء، القرجوطه الريه دوك الصفيقات الرقاق ديال اللحم اللي كيكونوا في الجناب ديال السقيطه. صافي وبقينا بحال هكا كنقطعوا. وحتى هذه اللي كيكونوا فيها بزاف ديال التنيات راه تبارك الله تغسلات مزيان مزيان، يعني جهه بجهه. وكنتمنى ان شاء الله هذا الروتين ديال عيد الاضحى ينال الاعجاب ديالكم ويروق الاستحسان ديالكم. صافي هنايا ديريكت اننا كنقطعوا وكنلوحوا في طنجره الضغط. ها هما دوك الصفيقات اللي قلت لكم كيكونوا دوك اللحيمات رقيقين حتى هما كيجيو زوينين. وهذه ديك الريه حتى هي كنقطعوها هكا طريفات. صافي هنايا قطعنا داكشي كامل اللي كان عندنا. ضفنا هنا واحد البصله يعني راس كبير
شي متوسط ماشي صغير، راس كبير. حامضة مصيرة قطعتها على شكل مربعات، حامضة مصيرة كاملة تكون حجم متوسط. هنا واحد 6 الفصوص ديال الثومه يكونوا كبار اللي حكيناهم، قزبر ومعدنوس، وديما على حساب الكميه اللي عندكم ديال التقليه. معلقه كبيره ديال الكمون، وهنا غيكونوا 2 معالق كبار ديال التحميره او البابريكا. العطريه تبارك الله موجوده في هذا العيد الكبير. ايوا هنايا واحد المعلقه كبيره ديال الفلفل الاسود او الابزار، بطبيعه الحال الخرقوم العرق او الخرقوم البلدي حتى هو واحد المعلقه كبيره. وهذا داك الزعفران الاصطناعي درت منه القليل، ما كنبغيش نكثر منه في الطياب. وهنايا غنديروا واحد الكميه ديال الزيت لا باس بها، حيت ضفت واحد الطريفات ديال الشحمه صافي. ونحاولوا ندمجوا الكل جيدا. ننزلوا ديك البصله والحامض، وهنايا القليل من الملح. علاش انا ما كثرتش الملحه؟ خاص لكم الكميه كثيره، ولكن راه الحامض مصير ديجا انه مرقد في الملح. اللهم نزيدو ولا نوليو ملحينها بزاف. وهنايا كنا مسخنين الماء من قبل، هو اللي غادي نرويو به صافي. وغادي نسدو. هنا رانا بدلنا طنجره الضغط، درنا وحده كبيره صافي. هنا حليت لقيتها بدات يدخلها الطياب، ضفت عليها واحد الكميه ديال الزيتون الخضر بلا ضم صافي. وهنايا راه قربات الطيب، ها هي طابت. وضفت عليها واحد شويه ديال الكمون من الفوق. كنقدمها لكم بالصحه والراحه. كيف كتشوفوا جات واقفه في داك الزويته ديالها او الليدام. حطينا اليوم يتغداو بها. وهنايا دزنا نشويو الكبده. المره الاولى كنشويوها غير نص شويه، عاد كنعاودو نقطعو دوك الطريفات. هنايا راه تشوات شويه، وغادي نرجعوها تاني للشوايه. انا تاني غادي نعاود نرجعها للشوايه تشوى. ومن بعد ما تشوات قطعتها خالتي على شكل مربعات. هذه هي الطريقه الصحيحه. وهنا كتزيد تضيف عليها شويه ديال الملحه والكمون باش ما تطيبش مسوسه صافي. وغتبدا تلففها في ديك الشحيمه ديال البولفاف اللي كتكون رقيقه، الكل كيعرفها. قطعتها على هذا الشكل هذا. مشى لي واحد المقطع فاش كانت تتقطع فيها. مهم راه كل شيء واضح لكم في الفيديو. المهم هنايا الدراري الصغار شويه برزطونه، بالخصوص بنتي غير كتبكي صافي. هنايا خالتي عمرت دوك القطبان ودرنا لهم يتشواو. ومن بعد كملنا في الشوايه ديال الضو، لحقاش ما خلاوناش اننا نشويو على خاطرنا، وخفنا من المجمر فيه هذا الفاخر وداكشي سخون صافي. وكملت هنايا غير على الشوايه ديال الضو. الصراحه كدير حتى هي واحد الخير كبير بالنسبه اللي عنده الوليدات صغار ويبغي يتفادى المشاكل، انه يدير هاد الشوايه هذه. كتجي غزاله حتى هي في البولفاف وحتى في القطبان، واخا كتشد شويه الوقت ولكن كيجي زوين. صافي هنا من بعد ما تشوا وحطيناهم في الطبيله
ودرنا رافقنا معاهم واحد سلطه مغربيه وزعلوك المناضه اتاي. وبالنسبه للعشاء درنا الكتف اليمن اللي طيباته حتى هو لوستي. كيف كتشوفوا جا واحد طبق مدغمر وغزال وداك البرقوق معسل، ولكني ما صورتش معكم المراحل حيت وجدناه للعشاء وكنا ديجا عيينا، وراكم عارفين كيف كيدوز النهار. ان شاء الله مره اخرى نديرو معكم، وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ويروق الاستحسان ديالكم.